السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل بندانة سهلة جدا وبسيطة للبنات المبتدئات اللي طلبوا مني إن نعمل مع بعض مجموعة كبيرة من البندانات والطواقي. عيوني ليكم طبعا وعلى راسي من فوق كل طلباتكم. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنشتغل بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. اول حاجه بنبتدي نعملها علشان نعمل بندانه او طاقيه ان باخد مقاس دوران الراس. طيب بناخد مقاس الدوران ازاي؟ نعتبر ان دي الراس اللي هنعمل عليها البندانه او الايس كاب. باجي هنا فوق الحواجب، المنطقه العاليه عندي فوق الجبين هنا، بحط المتر بتاعي عليها. المتر بقيس من عند المكان اللي فيه سي ام سنتيمتر، ما بقيس من عند المكان اللي فيه انش. الاي ان لا، مش بقيس من عندها. باجي من عند فوق الجبين هنا، المنطقة العالية من قدام فوق الحواجب، وبنزل للمنطقة. لما باجي الف بالشكل ده بنزل للمنطقة اللي هي بتكون تحت الشعر، يعني اقل منطقة عندي في الرأس من الخلف، وارجع تاني اروح للمكان اللي انا كنت واقفة عنده. اجيب الرقم اللي انا هشتغل بيه فوق الصفر او فوق المكان اللي هو قبل الصفر بشوية صغيرين، هي المنطقة البيضاء بتاعتي، بداية المتر بتاعي. طيب هنا وليكن المقاس معايا كده دوران الرأس دي هتبقى 14 4 لا سوري، هنا عندنا 20، يبقى هنا عندي 24 سنتي. يبقى ده المقاس اللي انا ببتدي اعمل على اساسه البندانة بتاعتي، يعني بعمل مجموعة سلاسل قد ال 24 سنتي بتوعي. طيب هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. وطبعا ده مقاس افتراضي يا بنات، مش هو ده المقاس اللي احنا طبعا بنشتغل عليه. احنا بنشوف المقاس اللي هنشتغل عليه وبنعمل السلاسل على اساسه. هسيب مسافة من الخيط، هلف الخيط حلقة على الهواء بالشكل ده. عفوا. هدخل داخل الحلقة، هلف الخيط وهخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في العقدة البداية. في البداية طبعا بنبتدي نشتغل. أول حاجة طبعا هنعرفها إن احنا بنشتغل بغرزة العمود بلفة في الحلقة الخلفية للبندانة بتاعتي كلها. طيب ببتدي ارتفع مجموعة من السلاسل. ازاي برتفع سلسلة؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها. بسم الله كده، 1 2 3 4 5 6 7، وهكذا بفضل ارتفع بقى عدد السلاسل اللي انا محتاجاه لغايه ما بوصل لدوران الراس. هكمل السلاسل بتاعتي وبعد كده ارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده بنكون ارتفعنا مجموعه سلاسل كافيه اننا نشتغل عليها. وانتوا بالنسبه لكم طبعا هتشتغلوا على اساس مقاس دوران الراس. بنظبط السلاسل بتاعتنا، بنخليها مفروده بالشكل ده، وبروح لاول سلسله اشتغلتها بدخل فيها وبلف الخيط وبخرج منها ومن الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. طيب بالشكل دوت بنبتدي بقى نرتفع للسطر الجديد ونبتدي نشتغل بغرزة العمود بلفة. ارتفاعي للعمود بلفة بيكون 3 سلاسل. بسم الله كده، 1 2 3، وهعتبر نفسي فوق أول فراغ. خلاص اشتغلت أول عمود بلفة موجود معي. طيب بنشتغل فين في السلاسل؟ في بداية السطر عندي أنا بيكون السلسلة عندي مكونة من حلقة أمامية اللي هي الفرونت لوب، والحلقة الخلفية الباك لوب، وعندي المطب اللي في الخلف. لما باجي اشتغل غرزة واحدة بشتغل في الحلقة الخلفية. طيب لو بشتغل غرزة منتفخة او اكتر من غرزة باخد الحلقة الخلفية مع المطب اللي في الخلف، يعني بيكونوا حلقتين عندي على الابرة وحلقة واحدة تحت الابرة. هجيب بقى الخيط دوت، خيط البداية معايا في ظهر حرف الفي، وابتدي اشتغل الغرز بتاعتي. اول غرزة خلاص اشتغلت فوقيها ال3 سلاسل واعتبرتها عمود بلفة. هروح للغرزة التانية وابتدي اشتغل عمود بلفة. ازاي بنشتغله؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، لفيت لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة جاية من اسمه. هدخل في الحلقة الخلفية للسلسلة الباك لوب، هسحب الخيط واخرج، الف الخيط على الابرة واخرج تاني من نفس المكان. هسحب الخيط لفوق كده شوية صغيرين، وبعد كده انا يبقى عندي كده كام حلقة بقى على الابرة؟ 1 2 3. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى معانا 2، هلف الخيط واخرج من حلقتين. كده عمود. نروح للفراغ اللي بعده نشتغل عمود كمان ونكرر طريقة شرح العمود بلفة. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة، وبعد كده بيتبقى عندي كده حلقتين. هدخل في الغرزة اللي بعدها، يعني انا اشتغلت هنا هروح للي بعدها في الحلقة الخلفية الباك لوب، الف الخيط واسحب واخرج. عندي على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من حلقتين. وهكذا كل غرزة بدخل واشتغل عليها غرزة عمود بلفة في كل فراغ بيقابلني. عفوا، لغاية ما بوصل الى نهاية السطر بتاعي. هكمل وارجع لكم ونكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر بتاعنا زي ما احنا شايفين بعد اخر غرزة بروح لثالث سلسلة ارتفاع وبدخل وبلف الخيط وبخرج منها ومن تحت الحلقة اللي على الابرة بغرزة منزلقة.
هرتفع في نفس المكان 3 سلسلة، 1 2 3، وهعتبر نفسي اشتغلت اول غرزة عمود بلفة. طيب السطر اللي جاي وكل السطور اللي جاية احنا ارتفعنا للبندانة هيكون 4 سطور، بيكون في الحلقة الخلفية، يعني السطر اللي جاي والسطرين اللي بعده بتكون في الحلقة الخلفية من السلسلة او من حرف الفي الخاص بالغرزة. يعني انا عندي هنا حلقة امامية فرونت لوب، وعندي حلقة خلفية، وعندي ايه فراغ من تحت. ايه لو انا بشتغل بشكل الطبيعي بشتغل من تحته، انا مش هشتغل في الفراغ اللي تحت الغرزة، ومش هشتغل في الحلقة الامامية، هشتغل في الحلقة الخلفية الباك لوب بس من السلسلة او من الغرزة. هلف الخيط على الابرة، بروح للحلقة الخلفية، بسيب الحلقة الامامية وبروح للخلفية الباك لوب، الف الخيط واخرج معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم تاني. بكرر بلف الخيط، بدخل فين، بسيب الحلقة الامامية الفرونت لوب واروح للباك لوب الحلقة الخلفية، ادخل الف الخيط واسحب واخرج، عندي على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى عندي حلقتين بلف الخيط واخرج منهم. وهكذا كل الغرز اللي بتقابلني بدخل في الحلقة الخلفية الباك لوب من الغرزة، اشتغل عليها غرزة عمود بلفة فوق كل غرزة عمود بلفة بتقابلني لغاية ما بوصل الى نهاية السطر بتاعي. في نهاية السطر لما بوصل لنهاية الراوند بتاعي بقفل بغرزة منزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع زي ما عملت بالظبط في السطر ده، وابتدي ارتفع 3 سلاسل واكمل السطرين الباقيين. طيب احنا ايه النتيجة من ان احنا اشتغلنا في الحلقة الخلفية؟ ان الحلقة الامامية زي ما احنا شايفينها بتكون باينة بشكل بارز عندي من الامام اهي زي ما احنا شايفينها اهي، اتمنى بس تكون واضحة، بتدينا شكل جمالي حلو جدا. بكمل بقى بنفس الطريقة السطر ده وكمان السطرين اللي جايين، وارجع لكم نكمل البندانة بتاعتنا مع بعض. رجعت لكم تاني وكده في نهاية السطر التالت. انا مش هكمل السطر الرابع لان زي ما انتم شايفين حجم البندانة صغير. لو انا بعمل البندانة لبنوتة او مدام كبيرة بخليها 4 سطور، لكن طبعا بالنسبة للاطفال الصغيرين، يعني بالنسبة للاطفال حديث الولادة بتعملي سطرين بس، اما للاكبر بتعملي 3 سطور وهكذا. وممكن على فكرة تزودي اكتر من ال4 سطور، بس زي ما بقول لكم حبيت بس اقول معاكم المعلومة دي، ان حتى عدد السطور اللي احنا بنشتغله بيرجع لمقاس البندانة اللي بنشتغلها سواء لبيبي او لبنوتة كبيرة او لمدام. في ثالث سلسلة ارتفاع بدخل وبقفل بغرزة منزلقة، بسيب مسافة من الخيط، وبعد كده ببتدي اقص الخيط بتاعي. هسحب الخيط بتاعي من على الحلقة اللي على الابرة كده، بعد كده ببتدي اسحب الخيط بتاعي من تحت الغرز مرة من الامام ومرة من الخلف لغاية ما بوصل ان انا اخفي كل الخيط دوت عندي تحت الغرز بتاعتي. دي طريقة. الطريقة التانية ان انا بستخدم ابرة التنظيف وبلضم فيها الخيط دوت وببتدي اخفيه تحت الغرز زي ما احنا شايفين بنفس الطريقة، لكن طبعا طريقة التنظيف بابرة التنظيف بيكون احسن، وابقى اضمن الخيط بتاعي انه عمره ما هيفك معايا تاني خالص. بالشكل ده كده بعد ما بنكون خلصنا البندانة نفسها بتاعتنا. حاجة سهلة جدا وبسيطة. بصوا المكان بقى اللي احنا كنا بنقفل فيه ده المكان اللي هركب عنده الفيونكة، بحيث ان احنا طبعا ما يكونش باين عندي في البندانة خالص. طيب طريقة عمل الفيونكة هي نفس طريقة عمل البندانة نفسها، مع اختلاف عدد الغرز او السلاسل اللي بنبتدي بيها. اني بدل ما ببتدي بالعدد الكبير ده ببتدي بعدد صغير، بحيث ان احنا نعمله بس مكان الجزء بيكون. يعني بصوا انا عندي هنا الوش بيكون نص والظهر بيكون نص، نقول مثلا هو نص النص، يعني ربع البندانة بتاعتنا. بنشوف عدد غرز الربع عندي وبعملها، يعني نقول 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، يعني هنقول 24 غرزة لاني باخد 12 قدام و12 في الخلف. ارتفاع 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، ونرجع تاني 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، ونزود كمان من عندنا 2 و2 2 1 2 بس عشان الفيونكة تكون شكلها حلو وكبير. وزي ما قلت لكم مقاس الفيونكة ممكن تكبريها ممكن تصغريها زي ما انت حابه. بعد بقى السلسلة بتاعتي وباجي الاول غرزة اشتغلتها بدخل فيها والف الخيط واخرج منها من الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. طرف خيط البداية بخليه معايا في الخلف،
برتفع فوق المكان اللي انا واقفة عنده 3 سلاسل، اللي هي اول عمود بلف عندي 1 2 3. مش هشتغل في الفراغ الاول تاني، هروح بقى للفراغ رقم 2 وابتدي اشتغل غرزتي في الحلقة الخلفية من السلسلة الباك لوب بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلنا بيها البندانة نفسها. عدد السطور اللي بتعمليها للفيونكة هي عدد السطور اللي بتعمليها للبندانة. بشتغل بقى غرزة عمود بلفة فوق كل غرزة بتقابلني لغاية ما بوصل الى نهاية السطر، وبعد كده بقفل بغرزة منزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع، وبعد كده برتفع 3 سلاسل وارجع تاني الف اعمل نفس الشغل اللي اشتغلناه بالظبط في البندانة. هكمل بقى الفيونكة بتاعتي بنفس الطريقة وبعد كده ارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وبعد ما خلصت السطر التالت بنفس طريقة البندانة في تالت سلسلة ارتفاع بدخل وبقفل بغرزة منزلقة، اسيب مسافة من الخيط وبعد كده ببتدي اقص، بسحب الخيط بتاعي بالشكل ده. المكان اللي فيه الخياطة بردك او المكان عفوا اللي فيه البداية بتاعتي ببتدي، لو احنا عايزين بقى بإبرة التنظيف نبتدي نحط الخيط دوت في إبرة التنظيف وبعد كده ادخل الإبرة بتاعتي اكشكش المكان ده، مفيش مشكلة. لكن احنا مش محتاجين للإبرة، بإيدينا كده عادي ببتدي اكشكش المكان بالشكل ده وبلف الخيط بتاعي اللي احنا ايه سيبناه، افضل الف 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 بالشكل دوت. وممكن تسيبي طبعا كمية خيط اكبر عشان تعملي ايه الشكل بتاعك. بعد كده باجي بسحب الخيط بقى من الجهة التانية بالخيط وبالإبرة ببتدي اشبك الفيونكة بتاعتي في المكان زي ما قلت لكم بردك اللي احنا بنكون ايه في مكان ارتفاعي للغرزة الجديدة. بالشكل ده بيكون شكل البندانة معانا النهائي، شكل ظهرها ووشها بالغرزة الجديدة اللي قلت لكم عليها. طبعا ان احنا خطوة واحدة بس مننا بنشتغل في الحلقة الخلفية بتبصي تديكي شكل جديد جدا ومميز. دي كانت شكل البندانة بتاعتي النهاردة، بندانة سهلة جدا وبسيطة للبنات المبتدئات بالفيونكة بتاعتها. اتمنى يا رب ان هي تكون سهلة وبسيطة عليكم وانها تنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب واستنوني فيديو جديد من وما تنسوش تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.